بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا نعم ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له قل له ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم